محبتنا الجميلة. ما غوت بيها الشمس، ما غوت بيها الشمس، آه يا طيبتها الطيبة مغروساها، طيبة مغروساها. وين طيبة؟ حلوة كل أيامها. نتحدى الرجال، زنود سمرة بيها نتحدى الرجال، كل لياليها سوالف هي أحلى من الخيال، كل لياليها سوالف هي أحلى من الخيال. وطيبة قلوبنا أفراح وعرس، والطيبة مغروسة غرس. يلا اخواني وفنادين القهاوي ابويا. وبسمة طفلنا والمواويل. احنا شجرة بجذر واحد، شجرة مغروسة من امس، احنا شجرة بجذر واحد، شجرة مغروسة من امس، شجرة واحدة الكل تحس، شجرة مغروسة من امس، شجرة واحدة الكل تحس، شجرة مغروسة من امس. والضحكة والدمعة والخزة، الضحكة والدمعة والخزة، يبقى وهو النفس. محلتنا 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 الأصيلة الأصيلة، محلتنا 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 الأصيلة، محلتنا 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 الأصيلة، محلتنا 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 الأصيلة. فيها ألعب بلا منازع، نلعب وصقلة ومصارع، فيها ألعب بلا منازع، نلعب وصقلة ومصارع، فوق هذا دق الطبل، فوق هذا دق الطبل. يبانا سموني خبل بس اختصاصي دق الطبل، لبانا سموني خبل بس اختصاصي دق الطبل. معروف هذا من قبل وبلا وزن هاليشتغل. شنو هو ايقاع ووزن؟ ليش احنا بياعة فجل؟ هذا خليف ما ينحمل بالقصبة لو ظل كم سنة ما ظن ابدا ينعدل. ما ينحمل الله بلال بهالخبل. منبرنا العالي، وإن كان ما تهدينا أطيح أبويا وخالي. يا حوسة يا من حوسة، هدي منبرنا العالي، وإن كان ما تهدينا أطيح أبويا وخالي. وقت حوسة بهالزمان هي حي. يما حوسة ما ممنوع مشي الشوارع، وتجي كل يوم ما عندها مانع. الحوسة ما ممنوع مشي الشوارع، وتجي كل يوم ما عندها مانع. جنجبيل جنجبيل سكنجبيل سكنجبيل يشفي ويداوي العليل. سكنجبيل سكنجبيل يشفي ويداوي العليل. والمعدة تعبانة والمعدة وجعانة، ترسي قلاص بالعانة، ترسي قلاص بالعانة، ترسي قلاص بالعانة، وترسي قلاص بالعانة. يابا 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 يا يابا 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 يابا، والله انتم عيوني. هذا معي الحياة زيد الحسن للحلوات الما تشتري خسرانة. يابا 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 الما تشتري خسرانة، ترسي قلاص بالعانة، ترسي قلاص بالعانة، ترسي قلاص بالعانة، ترسي قلاص بالعانة، وترسي قلاص بالعانة. جنجبيل بالماعون. يا ولادي ما تعرفون قصة عنتر بسيف الأبتر ودرع الأسمر ورمح الأكشر، الماء ما يقهر. تعرفون لو ما تعرفون، تعرفون لو ما تعرفون، هم يقدر يقتل بزون لو يقتل طاسة فافون. هذا شقد ملعون، حتى جنون خليف جنون. باكر يا قصة فصون، قصة عنتر بزند الأسمر، قصخون. باكر يا قصة قصون، قصة عنتر تسلم لي وبرمح الأكشر، أشكرك. باكر يا قصة قصون، قصة عنتر وبرمح الأكشر. ولا سؤال بعد. أبو نورية، أبو نورية، بني خاتون، خاتون ايش تؤمرون؟ اسأل القصخون أبو أمينة باكر ايش راح يقص علينا؟ يجي عنتر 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 عنتر، سويتوها قصة عنتر. وشارب شيبه بالما ينكر، راح انأسرب أول يوم. عمكم قرر قرار قرار لا رجعة فيه. أبو أمينة عنتر تأسر. اسرى تريد وتسوي فتنة، لو بيدك الاعمار شا موتتنا. شاعر بنات ولا ولي ولا بات ابات، الله يساعدك. شلون صحة؟ مرحبا، وين بناتنا؟ تفضلوا. تموا التموا يا بنات، تموا التموا يا بنات، كحلوا ديرم للحلوات، علجوا ريحة للجدات، حنة وجيبك شعر بنات. وين البنات وين البنات وين البنات وين البنات وين البنات وين البنات، لك وين الولي وين البات؟ عدي عدي لو ما انت يحكي الناس، وين نولي وين نبات؟ لو ما انت شعر بنات، شعر بنات. عيوني سود مقبع بسحر النهار، وجهي سمرة مخمرة بلون النحار. عيوني سود مقبع بسحر النهار، وجهي سمرة مخمرة بلون النحاس. عيوني ترمي نظرة كتير، عيوني ترمي نظرة كتير، عيوني ترمي نظرة كتير كالرصاص. أعمى بصر بس بصير، لعمى قلب بس يحير. أعمى بصر بس بصير، لعمى قلب بس يحير. السلام عليكم. أني شجرة وشعري لون الشمس، عيوني زرقاء وبحر هادي بتحس. أني شجرة وشعري لون الشمس، عيوني زرقاء وبحر هادي بتحس. يسبح بموجة يصير أول غريق. استغفر الله استغفر الله. دي ولا ايه؟ اقعد يا معود، اقعد ولا انت. مصيبة خل عيون، كم واحد واقع مفتون. ومصيبة خل عيون، كم واحد واقع مفتون. سودة زرقاء، سودة زرقاء، شتحكمون شتحكمون. انا اقول لك، انا حكم، احنا نحب عيون السود حتى لو كانت بارود، وبيها نعيش بيها نموت، بيها نحيا نرد ردود. تحيا تحيا عيون السود. عونون عيوني سود كبة هلا هلا، عيوني سود جدالة، اللي بيها يموت هنيالة، ينسى هلا وعياله. يا سلام يا سلام. العيون السود جدالة، بيها يموت هنيالة. عيون السود جدالة، اللي بيها يموت هنيالة، ينسى هلا وعياله. اسمع اسمع، خلنا نسمع. احنا نحب عيون الزرقاء. تظلوا يا الحساد بحرقة، احنا نحب عيون الزرقة. تظلوا يا الحساد بحرقة، من بعيد الشعل الملقى، ترمي بلا بارود وتفقى. من بعيد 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 الشعل الملقى، ترمي بلا بارود وتفقى. تعيش تعيش عيون الزرقاء، تحيا تحيا عيون السود. نقلب. هلا بوي. عيون الزرق كتانة فيها يموت هنيانة، عيون الزرق كتانة فيها يموت هنيانة، ينسى أهله وعياله. وانت انا المن تحب؟ هي بقت علي. اي انت. انا احب. إيه. تعال هنا، لا تطول اكثر، نسال ناس. احب اني على عنادك احب. يدفوها. انا ما احب عيون السوداء. احب انا احب. انا ما احب عيون الزرقاء. احب انا احب. احب انا وقفها. احب. هذا جدر الكبر. وين وين هاتي يا عيني. والله لا اسويك باسطرمه. محتار بين النسوان، بين السمرة وبين الشقره، الاخ حيران. معقولة أم نورية، معقولة اللي عنده مثل عيونك هم يباع على الشرحات. صدق ابو نوريه، صدق ابو نوريه. والضفاير؟ الضفاير اللي عنده مثل ضفايرك يباع على القرعات. ابو نوريه والضرعان؟ الذرعان تلعب دنبلصات، اكو احسن منها. وردة مريم شوفها. ابو نوريه يا غاتي، انت صاحي لا سكران؟ لا والله ابدا، اني اصلا من اشوفك عيني تعمى، بعد ما اقدر اباع على النسوان. كذاب كذاب، دول ابن الوقت صاير لي الاخ دون جوان، تطلع قدامي للبيت. صار راح تشوف الوان الوان. ابو النور، ابو النور، ابو النور، ابو النور. ابو النور. راحت راحت، ليش خليتوها تروح؟ دخلت اقتلها، راح اسربها والله. روح يا معود، ترى روح بس قدامنا يقتلها واذبحها واشرحها يا معود. يوم كاتتك وجاي علينا. لا الشاقة. روح الشاقة يا جماعة، وداعتكم كنا نعرف من زمان ابو نوريه وام نوريه عركتهم عركة خلان، مثل طيور الجنة، يتعاركون ويتصالحون، وبعد شوية ما نلقى فيهم زعلان. ويا جماعة مو بالقلوب حكي لسان، مو ابو نوريه. بلكي الهلال ابو الحكم. يلا يا جماعة نستقبل رمضان. أهلا أهلا يا رمضان، شهر الطاعة والإيمان. أهلا أهلا يا رمضان، شهر الطاعة والإيمان. الكل تتساوى، الكل إخوان، الكل تتساوى، الكل إخوان. شهر الطاعة والإيمان، شهر الطاعة والإيمان. لو فكر مرة السبعان قد يعاني الجوعان. لو فكر مرة الشبعان قد يعاني الجوعان. يا ريت النايم من يصحى يتأمل حال السهران، يا ريت النايم من يصحى يتأمل. تذبل وردة بستان، يا ريت يغير ويساعد، ما تذبل وردة بستان، ولا دمعة بخد الإنسان، ولا تلقى واحد حيران، ولا دمعة بخد الإنسان، ولا تلقى واحد حيران. ربك يعذر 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 والهم يغفر، يغفر يغفر، ربك يعذر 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 والهم يغفر، يغفر يغفر، رد الإنسان الإنسان، رد الإنسان الإنسان، رد الإنسان الإنسان، رد الإنسان الإنسان. أنا الحارس هاي الدنيا ضايع بائس. يتغزلون بطرف الحلوة أم جناعي وأنا الناعس عن الواجب ما متقاعس. يقولون الناس انت الحارس of course، كلك قوة وخشمك يابس يابس على تمك، بس أنا الحارس حارس بائس. تشهر ناس ماخذهم عن نوم الواهب، ترقص ناس دربك دربك ناس تشاكس، لا من دول لا من دولة ناطر الحي أنا الحارس. نحب صغير يوقع بيدي روح بيدي تظل ترافس، نحب كبير اوقع بيده يا ويله يكفخ بيا وانا رافس. انا الحارس حارس بائس، انا الحارس حارس فاقس. هسه بدت وقت الحراسه، المفروض بيا شويه اشد حيلي وانام. يلا وين الله الزم لي حرامي بالحلم، والله لا ملخت ملخ بجرب. يلا يا الله تصبح على خير حارس. وقع علي حصان، وقع حصان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انت منو؟ ايش بيك اخوي؟ اقول لك ايش بيك اخوي؟ اقول لك ايش بيك يمه؟ ايش بيك اخوي؟ تقول ايه؟ ها؟ قول ايه؟ ايش اقول؟ قول ايه؟ ايه. يرحم ساحتك جدك بيش. ها؟ قصدي يرحم جدك ساحتك بيش. اذا احكي عدل رحت لك فدوه. يابا اسمعني زين. انا هسه من عبرت على المغرب الجسر وذن. شلون؟ يا ويل انا هم لا قصدي من عبرت على الجسر جدك وذن. هاي تقول ايه؟ شو اقول؟ قول ايه؟ اه اقول لك اه رايد 100 فلس الخنزين فانه واروح. شنو؟ 100 فلس البنزين خانه. تريد تشتري زامبين؟ فدوه اروح له. هاي شو صاير كل مقلوبك يا اخوي ايش بيك؟ ايش رايد انت؟ ايش رايد؟ انا اقول لك ايش رايد؟ تقول ايه؟ شو اقول؟ قول ايه؟ هذا الطفل اشو ضاوي. قصد الضوء اشو طافي. بابا ايش بيك انت كل حشك بالمقلوب؟ هو هذا هالشكل لان وصي اختفت له. قصدي فتيلته وسخه بس انا حكيتها بالانجليزي. هيا تقول ايه؟ شو اقول؟ قول ايه؟ قتلتني والله بلا. زين دخل لعب. قلبت غنى يلا. يابا ايه يابا يابا معلق على القلبات صدق. يابا. اقول لك ليش ما تين حراسة ونروح نقعد على الشط نغني؟ يا ولد، انت اشوف، انت بعد لا تقول لي قول ايه، قلت لك ايه مال سنة. ماكو. إيه، لا تقول لي قول ايه. هسه انا اقول لك ايه. هذا مو فتيلته وسخة. إيه. انا اقول لك شو تسوي لها؟ إيه. اغلسها زين. اغسلها زين. اخويا اقول لك هذا وجهك لو دشبول. هذا مو دشبول. هذا شاملخ. اي والله بشرفي شاملخ، بس التنكشي مسقطه. روح صلحه عند الصباغ. رايح. نعم نعم نعم. في مال الله. وعلى خير. اخويا تصبح على فتيله. يلا تصبح على فتيله. وانت من فتلها. روح ابويا روح. والله يعني شيء حير بشرفي، اول مرة اشوف قلم جاف يحكي. يا انا برد انام هسه، حارس وما ينام. اقول هاي وين هاي وين هاي وين رايح؟ وين؟ تيغه وقعت، تيغه وقعت. تيغتي تيغتي. خبرت؟ كنت اروح لك. اروح لك فدوه. اي قول. انا متوهم لو انت ازدحام. انت متوهم، انا ازدحام. ايش رايك؟ عيني يرحم والديك. ايه؟ بس قول لي المحطة وين؟ وليش ده تعتعت؟ طابق عندي بلاتين. والله عقلك طابق مو اللي بلاتين. ها دق. غار. قل لي هذا الفخذ اخوك. بس اقول لك يا ولد اشو ما يشبه اخوك الاخ، ليش؟ اقول لك هذا من ام وهذا من ام. ايه ايش قلت رايد شنو؟ المحطة وين؟ المحطة. اي المحطة، ادري انت تسأل على المحطة وانت القطار. يابا يابا ادليك على المحطة، بس رايد منك شغلة صغيرة فدوة. قول عيني. اخذك هنا مشوار نص ساعة وياي، شغلة صغيرة لخيك. قول انا بخدمتك. تعرف ايش رايد؟ اسيجك وابني عليك بيت. مساحة عريضة شوي. يلا قل لي، قل لي، اقول لك اني يعني بصراحة دا اتصور فد شي واحد. اي تصور براحتك. تصور. قل لي التراكتر خالك. يلا المحطة. عمي الكريم. اسمع المحطة. ركز وياي انتبه زين. يلا. تندل الشورجة. إيه؟ تندل باب الشيخ. إيه؟ المحطة وين تصير؟ وين؟ لا باب الشيخ ولا باب الشورجة. بابا حتزوره العدوان. انا اقول لك وين. قول عيني. بس على شرط واحد. شنو هو؟ اريد لقمة من شيش القص هذا. شنو هذا؟ طلع لحم هوش هذا. يا عالم ارد انام قابل تيتي مال خلفوك انا صرت انام شوشة. وفونا نام حارس وما ينام شوشة. ارد انام يا عالم. مراتي يا مرحبا يا اهلا يا اهلا. تحبني شكر، تحبني شكر، تحبني شكر، تحب تحب تحبني شكر، تحب تحب تحبني شكر. عدد دقات القليبك دقات القلب تزداد وبشوفيك تيلعب. مسموع قالوا ما تكفي اريد ادور، مسموع قالوا ما تكفي اريد ادور، قلبي صغير يدق به دايم متعود، تدري صغير دقاته لها حد، قلبي صغير يدق به دايم متعود، تدري صغير دقاته لها حد، اريد اكثر اريد ازهد، اريد اكثر اريد ازهد. تحيريني اقول ايش قال، تحيريني اقول ايش قال، عدد نجمات سهرانة يا المحبين حيرانة، عدد نجمات سهرانة ويا المحبين حيرانة. يا عاشق تريد تصد، يا عاشق تريد تصد، ما يكفي عمرها قصير والنجمة لو انطلعت تشع فترة وترد تخمد. ما يكفي عمرها قصير والنجمة لو انطلعت تشع فترة وترد تخمد. أريد أكثر، أريد أزهد، أريد أكثر، أريد أزهد. تريد أكثر، تريد أزواج، تريد أكثر، تريد أزواج. كثر دمعات عاشق لو جرن على الخير، كثر دمعات عاشق لو جرن على الخير. دموع الشوق جذابة وباب الدمع من ضحكتها غزل ينسى. دموع الشوق جذابة وباب الدمع من ضحكتها غزل ينسى. أريد أكثر، أريد أزود، أريد أكثر، أريد أزود. أحلف لي بعطر زلفي، أحلف لي بعطر زلفي، وقصيبة ملولحة بجفني، كل عاشق علي يشهد يكفيها انه ازواج، كل عاشق علي يشهد يكفيها انه ازواج. مقتنع قبل ما تحلف مصدقك، مقتنع قبل ما تحلف مصدقك. صغير أنا على درب الشوق، صغير أنا على درب الشوق، ولهذا أريد أكثر، أريد أزود، أريد أكثر، أريد أزود، أريد أكثر، أريد أكثر. والله رجعني يا هو هذا. إذا طيبته. يقول لك أنا إلك ابن عمشي، أنا إلك، أنا إلك، تسوي لي غراميات روني وشاكيت، أنا إلك، أنا إلك، أروح أشوف لي غير دربوني أنام بيها يا عالم، برد أنام. هم طاحات براس الحارس لو ألف ما خلى يرافس، دبره لا رجال ولا مرة، شياطين لو سحرة، شياطين لو سحرة، شياطين لو سحرة، شياطين حرقوا المحلة، شياطين حرقوا المحلة. بسم الرحمن، بسم الله، بسم الرحمن. فينا شر الشيطان، ابن الطنطل مفتح الواح، وما الشر مريمنا، ربي ربي رجب لا سبحان. بسم الله، بسم الرحمن، بسم الله، صلاة صلاة بسم الله. شياطين يما فعلا شياطين، بس ما تنسى من مفخرة، هذا فعل حقد وغيره، لان شافوا محلة طفو وشافوا محلتهم ليل، لذلك خربوا المحلة. يما يا شياطين، هذول بشر ملاعين. تعلمينا ايش تنادين؟ وليش لا مال بخور وصب الرصاص ولا مال مسامير؟ هي شنو بخور ورصاص؟ يا جماعة اسمعوني زين. خطوة خطوة، خطوة نحس بالغلط، الخطوة الثانية نشخص الغلط، بالخطوة الثالثة نشيل الغلط. كل من ركض وراكم غلط. okay. ابن الدرب طاحوا بعض. okay خاله. لو اول الهدى شعب من هالحكي ضغطي هبط. okay. وشيل ملح ولا شيل ملح. بسم الله بسم الله الرحمن. يا قدم تسحب على هذه السهول، يا ريح صفرة تقدر تطفي النور، يا قدم تسحب على هذه السهول، يا ريح صفرة تقدر تطفي النور، ولو هم زواجي احنا الطور، ولو هم الغربان احنا صقور، همتنا قوية ودولاب الحياة العدنا يدور. اقول لك ابو شمخي. ابا شمخي. شو تريد؟ خل اجرك، ابي شمخي. شو تريد؟ يابا اليوم زقنبوتك علي. شلون؟ قصدي عشاك علي، هو نفس الشيء زقنبوت والعشاء نفس الشيء. اشكرك اشكرك غاتي، والله يعلي سعودة. قلت؟ الله يعلي سعودة. اني عودي يعلس؟ ها؟ ان شاء الله عودك يعلس ابو شمخي. ليش تكره الروح دوما يتقرب؟ قاضي العمر بالوير وبجيبه عقرب. ملة وعلة. يا جماعة ولو أنا ما أشوف، لكن أنا ترى عندي تحسس في قلبي. إيه تدري جنابكم من سيواني؟ سيواني؟ شوف. ما أشوف، عوفني. اسمع. ايش عندك؟ 6 سنوات واني ما شايف ولا سامع المرة شنو. لعد وين كنت بالسجن؟ استغفر الله. لعد ما صدق يا جماعة يا وكيل. من كنت عند الملة. ما الثول يا ريت ما يندل دروبه، قاضي العمر بالوير ومخيط جيوبه. ولي امشي خبز، امشي من يمي. بس احترم نفسك انت وهو، احترموا نفسكم شوية. what is she شبيه؟ قول لي. اسأله شو يريد. what she you read it؟ ها؟ what you read it؟ احكي. تاتا وين راح؟ what؟ ها؟ عيد you can please عشان يلقط سنانه. يلا عيد عيد، يقول لك عيد. تاتا وين راح؟ فاهم شيء؟ قل لي can you speak اجنبي؟ ها؟ عيد ايش قلت والله رجال اخير مرة؟ كان بهاي القهوة وين طوتها؟ افتهمت ايش راد؟ رايد السفارة اليابانية. حلو. لا واصل. شو الحكي هذا ولا؟ go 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 my sister my brother my mother go go كل اللي مش فاهمني. عوف الحارس يا جماعة، عوف الحارس، نرجع للقصخون. اشو اليوم القصخون ساكت. تعال زعلان علينا. وين القصخون؟ انا وديك. عوفني ما اريدك ولا عوفني. عوفني عوفني. الله بالخير قصخون. الله بالخير يابا، تفضل استريح، تفضل. الله بالخير يا جماعة. كافي عاد فضها، اقعد واسكت. احكي وياه بلطف. ايش قلت؟ اقول اسكت ثم اقعد. هذا الحكي الحلو، هذا الحكي المضبوط، هذا الحكي الزين. من هي هاي؟ حكيمة؟ فهيمة فهيمة. عبالي بهيجة. يا ولد. كمل كمل قصخون. كمل. تعال sit down madam، sit down. ها؟ sit down madam، اقعد انقنبص انكير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سادة يا كرام، صلوا معي على سيد الأنام. خلاص خليف، اعطينا ظرف خلينا نحكي. لا ساعدك ولا ما يخالف. أنا أبو أمينة مو الملة. يا ولد اليوم راح نكمل موضوع عنتر. حلو. عنتر ودرع الأكشر وسيف الأكشر. درع الأكشر. خليف خليف. عنتر مثلنا إنسان من دم ولحم، الشجاعة، يعرف يذل الخصم. عنتر من عبس نام القبيلة، نام القبيلة بالشجاعة، بالشجاعة النبل هي النبيلة، بالشجاعة للشجاعة النبل هي النبيلة. عبس ما خسرت ولو أعدادهم كانت قليلة، أعدادهم كانت قليلة. عندهم السيف المجرب، عندهم المهرة الأصيلة، عندهم السيف المجرب، عندهم المهرة الأصيلة، عندهم المهرة الأصيلة. يلا يلا. العفو خاتون ام نوريه، يا انش علي قابل اني سارح بهالشفيه. وش دعوه؟ وش دعوه العصبية؟ عطلناك عطلناك عيني عطلناك. العفو العفو خاتون. يهد فارسهم قبلهم، اخذ عزمه من عزمهم، روت روحه من نبعهم، سيفه انحد بجذعهم، بيده تندار المعارك، عند مفتاح الحسم، كيد وشهم معدود بالاف الزلم، معدود بالاف الزلم، وعندما كان عنتر يصول ويجول ويدخل في القوم عرضا وطول، تذكر عبله، يا عيني يا عيني، تذكر عبله والسيوف منه تنول، يا عيني، تذكر عبله والسيوف منه تنول، يا عيني، والسيوف منه تنول، يا عيني، أقول يا عيني يا عيني. ولقد ذكرتك والرباح نواهل، مني وبيض الهند تقطر من دمي، فوددت تقبيل السيوف لأنها لمعت يا جماعة كبارق ثغرك المتبسم. اللغة تطشرت. روح يا لغة، خلينا نقرا. كافي عاد ابو شمخي. عنتر ما يحكيش عجيب. والله ايش يحكي عنتر؟ اسال ابو امينه. نعم. ما تقول لي عنتر ايش قال بحكي اهلنا؟ والله يعني الواحد شو يريد يقول يعني. لقد قال عنتر. نعم. يلا ما لازم يلا. شفت السيوف تريد من جسمي الحيف، كان ثغرة البسام بوست للسيف. بوسه للسيف ابو امينه. انا علي سنون عبله وانت عليك سنون السيوف. قتلتني. وينه؟ ارجوكم وينه؟ ارجوكم طلعوه. من هو؟ عنتر وينه؟ عنتر راح اتخبل. شكو دماغي ما يشيلها يا علي، دماغي ما يشيلها. عبله اللي تمشي ويا قيس. شلون؟ عبله شو انا ذات شلون؟ يا جماعة صارت سيوف وبنادق. عبله ويا عبله ويا قيس. يلا نتكلم فلا يفهمون، اذا نحن منصرفون. ابو امينه لا تتهرب. روحي ما. هاي شكو هاي؟ وين كنت يا لمعط؟ 3 ايام غاط غط، لا منك مكتوب وخط. بالطير ابو النسوان مقطقط. انا جاي تعبان، هذا ايش يحكي؟ خطيه ابو لوري محمل شيلمان، صار عنده بنشر، يريد ينزل الشيلمان، يسوي البنشر ويريد يصعد. قلت له بابا شنو القدغ هاي؟ نمت جوا اللوري، شلته لما سوى البنشر. مو على حيل قبل. الا الشرطة سالوا علي. هسه الواحد يكفل يقتل 15. انا اقول لك الثاني قاعد على الشط، قاعد يمي بشوبط، ولفت كوسج من نانط كبر الحوت المرقط ربطك كفخه. اقول خف عقرقه يا لمعة. اسكت لك لا تغلط، داعيك ذيب امعط. بين عليك. كل صيحة منك زلزلة وكل ضربه منك قنبلة وكل الحكا وياك ابتلى. كمل كمل داد بالخوه، هم شفت هناك سعلوه. لك شلون سعلوه؟ ويلي اي سولي. لا هي انت ولا هي جان، لا هي فيل ولا هي حصان، لا انسان ولا حيوان. لعد شنو داد؟ لعد ايش؟ شلون الراس؟ الراس راس ثعبان. عيوني الرقبة شلون؟ الرقبة رقبة كيران. والبطن البطن البطن 100 فدان. والذيل الذيل ذيل حصان. قل لي ابو نوريه شنو اخبار الخشم؟ الخشم مدفع دان. والصدر الصدر الصدر 3 اطنان. والكبشه فيها كبشة شيطان. اقول ابو نوريه والسيقان. سيقان شلون سيقان؟ يرقص الرقص يخبل الجاي. الشعر حرير نحسان، والسنون حب الرمان، والعيون عيون الغزلان، لا هي انس ولا هي جان. هلو وين كنت ابو النسوان؟ اجا الغبار. اتركونا اتركونا رجل لرجل. وين كنت؟ وينها؟ وين كنت؟ افتح الباب شيش كباب. ايش سويت؟ يعني ليش ما اذبحها واخلص؟ لا ارجوك ابو نوريه، لا لا تغص نفسك، لا ما تسوى والله ما تسوى، صحتك اهم. يا معود طلقها وانا اتزوجها. اني اسمن وانت تجي على الحاضر؟ كمل داد لا تخاف، انا موجود. زين ايش قالت السعلوه؟ قالت لي لو تتزوجني لو اكلك. وش سويت؟ بلعتني. بلعتك؟ وشلون جيت لنا لعد؟ شقيت بطنها ونهزمت. حلو. عافية عافية رجال طالع علي. كمل كمل خلص. يلا غازي كمل. يلا ابوي. عنتر ونعم النسب، عنتر سليل الطياب ممدود ويا النخل، جذرة يفوح الطياب، القلوب دقا سوا وجفوف هم شبجة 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 شبجة. الشبكة الشبكة الشبكة. نوري، ايش تقصد بالشبكة؟ بعدين افهمك. عزيزي المواطن، يسر المنشأة العامة للصناعات الإسبستية والبلاستيكية أن تقدم لك إنتاجها الجديد الكاش البلاستيكي. الكاش البلاستيكي يستخدم لجميع الأرضيات وبتشكيلات مختلفة. الكاش البلاستيكي هو أحدث ما توصلت إليه تكنولوجيا صناعة الكاش البلاستيكي عالمياً. الكاش البلاستيكي، سهولة في التنفيذ، سهولة في التنظيف. الكاش البلاستيكي يناسب الأجواء العراقية المختلفة ويتلائم مع ظروف الاستعمال كافة، ويبقى محافظاً على ألوانه الجذابة. الكاش البلاستيكي ذو مواصفات عالمية وقياس 30 في 30 سنتيمتر. الكاش البلاستيكي فرصة جيدة لأصحاب البيوت والعمارات والمحلات والمباني الخدمية الجديدة لتجميلها بأرضية الكاش البلاستيكي. الكاش البلاستيكي يمتاز بنوعية جيدة تضاهي المنتوج الأجنبي المماثل. الكاش البلاستيكي متوفر حاليا في الأسواق ومن النوع المصمغ والجاهز للاستعمال أو غير المصمغ، إضافة إلى توفر إزارات الكاش البلاستيكي وحافات السلالم ومداخل الغرف من الكاشي. عزيزي المواطن، أما النوع الآخر من الكاش البلاستيكي هو البساط البلاستيكي. البساط البلاستيكي يستخدم لفرش أرضيات الغرف والقاعات والممرات ومجالات أخرى. البساط البلاستيكي ذو قياسات مختلفة. البساط البلاستيكي يستخدم لتغليف سطوح المناضد الكبيرة والصغيرة. البساط البلاستيكي يستخدم في تشكيلات الديكور المختلفة. للمزيد من المعلومات والحجز والاتفاق على طريقة التنفيذ وغيرها، يرجى الاتصال بمقر المنشأة الكائن في بغداد الزعفرانية. هاتف مكرر 730393 بدالة ب10 خطوط، تلكس 2358، صندوق البريد 2418. السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلا وسهلا. جاية غريبة بهالليل. جينا لكم مسيرين نلعب محيبس رايدين. مسيرين؟ استريحوا، ليش متحيرين؟ فعلا يا جماعة، لعبه المحيبس لعبه اصيلة وبهيك وقت كل جميلة. يا بالعفو، زعطوط وغلط، عيني زعطوط وغلط. وجه الملون ينكشف بالمحبس يصير الوان، لعبة نظافة واللي يغش ما له مكان، وهم لو ربح يبقى ضميره خسران. ناقصنا لاعب واحد. مشي، ليش لا؟ انا العب وياكم يا جماعة وتعاونوا. يصلح لكم كالعادة. يلا خليف، العب وياكم العب. بيش تبيعون المحبس؟ العفو اخويا، كم حق قرايد؟ اسكت. اخويا احنا ما نبيع، نشتري دائما. اشتروه باثنين. وياك اشتري، نشتري. علق. بعد. العب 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 العب. يما تلعب. العب اغاتي، العب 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 العب. خذها عاد العب. وين المحبس؟ القى وين؟ هذا العظم، هالعظمين. طالق انت، تقعد انت، وهالعظمين على هالعظمين، وجيب المحبس. وين باقي الزوج مالتي يا ابو نوريه؟ وين؟ نوريه هذا المحبس واحد واثنين. عيوني بين خسرنا يا ابو صحاب. العب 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 العب. تلعب عيني. العب يلا نلعب. العب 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 العب. صبر شوية يجيك المحبس من هالعين، رايد كسر هذا العظم، ورايد كسر هالعظمين. عندك صبر شوية يجيك المحبس من هالعين. يا حسين ابو صحيح، يمنتك بالهوى وعلى اليسرى العب، ويا هدوخ العب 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 العب. فين الرجب جاي يا رب؟ العب العب. اشوف كل ما امر يمك اشوفك جنك مكهرب وتدغدغني. العب العب ابو صحيح، بس على هالعظم العب. جيب المحبس لا تتعب. اويلي محبس لو عقرب. هذا المحبس. استعجل. هذا المحبس ورايا. اسلام ابو صحيح. وجه الملون ينكشف بالمحبس يصير الوان، لعبة نظافة واللي يغش ما له مكان، هم لو ربح يبقى ضميره خسران. شكو هاي؟ هاي شبيكم؟ شو مقهورين؟ اضحككم. واني جاي من البستان المسكونه، شفت الجماعة دا يريدون يقصون نخله يسووها قنطرة. 5 ساعات يلا اربع اصابع قصوا. قلت لهم دوخروا، صلختها بكله وقعد. بعدين شلت النخلة دا احطها على الساقيه، واذا اني والاسد صدر بصدر. فك حلقه. قلت لك خذها ابو نوريه، دخل دا اتغدى بيه قبل ما يتعشى بيه. تتمد كل ايدي ببطنه واقلبه على البطانة واشمره. بعدين خطيه قام يتوسل: ليش ابو نوري؟ انا خيك، انا دا ابتسم لك، ما دا اذيك. كسر خاطري، زمته من ذيله نفضتين ثلاثه، رجع كما كان وانهزم. لك اشو هاي كلش صدق مالكم مثل كلش كذب. اشو فقورين ما ضحكتوا؟ اشو خلقكم مقلبه والكبنكات نازله. جماعة ما شو غلبونا باللعب. صدق بطران ابو امينه سكت وقفل الحكاية علينا. لك بس هاي. بعد شكو عندنا غيرها؟ ورايا. لا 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 تسوي. بعد ايش؟ شنو هذا المحبس؟ ايش مدريني يا جماعه، هذا المحبس طول الوقت كان بيه، وهذا السمين، قصد السمين ابو صوت الحصان كان وراي، قال لي كل ما اضربك صيح بال، ضرباني وصحت بال، ليش اكو غلط يا قص اخوي؟ لا ماكو غلط. عبالي اكو غلط. بس الغلط انه المحتالين كانوا دي يلعبون بمحبسين. نعم يغشون، ولو ما باللعبة يغشون ما كانوا هم يغلبون، وش ما حب الغش يطول تاليهم هم ينكشفون. قصخون انا رايح وراهم، كمل للجماعة القصة. لك داد نوري انا ترى لزمتني الغصة. يا اخي مو وقت قصة ولا غصة. يا جماعة اسمعوني زين. القصة راح تبدي من هذا المحبس. شيلوا شيلوا القاع مسكونة، انا راح اشيل. لا حد يسمع كلام الولا. لحقوني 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 بنتي، بنت الحارس، شيلي بنتي. الحارس، صيح الحارس. شنو؟ يعني انت شنو؟ ها؟ شغلتك شنو؟ انا حارس مرمى. نوريه اذا احكي كملي. يما مشموره على الشباك، يما مكحله وميرمه ومخططه، يما زيزة عيني زيزة اكو غيرها، يما شلون وعيونها ككوته. اخوتي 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 تسلحوا باي سلاح، سلحوا بسيف، سلحوا بطامة، سلحوا بخنجر وبمرواح، والما عنده يشد زنوده وبإيمانه تصبح ايده اقوى سلاح. اخوي يوني يا جماعة دوروا. اما شوفوا براس الاف اخرى ما تقوليش احسبوا يا احكي بشر روح ادور عليها. الطناطل والزعال وباقوا نوريه، وما يطون نوريه الا نعطيهم القاع. مو بهاي السهولة ولا مو بهاي السهولة، واسمعني زين. الخاين دار نفتش عنها بكل مكان وبس نلقى المديده ويانا نتحداه بهاي الديرة ما له مكان. وانا شو علي؟ لا عاد ياهو عليه. ما علي، الباب تجيك منه ريحه، اقلب واستريح. لا حد يسمع كلام المولى. الملا يحكي زين. يابا انصحكم يعني شيلوا والله. اي والله شيلوا. قاعك هذه بيتك هذا. ادري شيلوا. شيل انت، اطلع. يعني مش شيلوا. لا. انا شيل مش. اطلع اطلع برا. النار النار لا تظل ساكت يا هالجار. نار نار خايف متردد محتار. النار نار نار النار النار كلكم طفوا هاي النار. النار نار النار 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 ولو ما طفيتوها النار تظل تدور النار. تدور تدور النار. تدور تدور النار. تدور النار. تدور النار. وباكر هم يمكم تندار تحرق كل محتار. النار باكر هم يمكم تندار تحرق كل محتار. النار. نورية هاي وين انتي؟ بياحة. سيل مغري وهدر بينا، راح يجري وانحرفنا وما درينا. مو بدينا مو بدينا. صايب الحلوة يرموش العين يلا همتكم شباب. اليوم الأولى كان خيوط الشبك وبهمة لا نسجة، نص العمر هم قضى وافراحنا نصجة، وعيونهن زغ. حتى لا يفر نطجي، ضيقن عيون الشبك ما يمرون اغراب، مشراقة عندنا الشمس وعند اللي اغراب، يا اخوان شدوا الحبل ما يمرون اغراب، جبتنا نحمي الدار بس العدان تجي. همتكم شباب بسرعة. ارموا الشبك يا اخوان انا ادري شنصيد، خفاش يخشى الضوى بس الظلام يريد. محلتنا همسة عشق تنقال بس ما تنسمع، محلتنا هلاه الفرح يتماوج وياها الزرع، جت غربان الزرعنا والغدر عندهم طبع، عدوا بغيظ الجذرنا والجذر ما ينقلع، كسر من دارهم انفضحت اسرارهم، كسر المنقار من حيل الجذع. بارك الله فيك. تبقى المحلة زاهية بحيل الربع، تبقى المحلة غاوية وما تنطفي، مدام ايدينا تعتلق لها شمع. أطالباني من الجذر حرق وقلع، من الجذر حرق وقلع، من الجذر حرق وقلع، حرق وقلع، حرق وقلع. يا جماعة نورية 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 نورية. يا وطن يا طفل يا شارتك تكتب، إن يا من صاغلك نبض القلب جنجل، عذبني ما عذبك، تيهني ما تيهك، طب اللي يحبني، طب اللي يحبني. دافعوا عن انفسكم وش ما تدافعون، ان انكشفتوا والغير هم راح تنكشفون. مو بدينا، مو بدينا، غلط احنا راهنين وانقلبنا بدينا، وهي لحظة احنا بفين وكل مصايبنا بدينا. الورد والمي والحياة، وعدنا لكم مكان يحوي كل هاي الصفات. الحكم ما تركى لكم يا أبات. يا أبات، يا شباب المحلات، أصواتكم يلا بحبكم. سامحنا احنا بكرم نار الحمد تسعة، وصبرنا احنا بحلم لكن عدونا اخضر، لكن عدونا اخضر، لكن عدونا اخضر، لكن عدونا اخضر، لكن عدونا اخضر. منا سمعوا الحكم، قرار قرار قرار. للمقبرة الموحشة يكون العزل أكثر، ظلمة وبلا بشر، وتستاهلون أكثر، تستاهلون أكثر، تستاهلون أكثر. خالدة شلونك؟ خلودة ذكرتيني، شحالات عيونك حنينة بعيوني، تسألني ذكرتيني ذكرتيني. لا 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 نسيتك يلي حبك غيمة تمطر عطش دنياي عشب أخضر، نسيمة يرطب جفوني ونداه يسهر عيوني، وتنشدني ذكرتيني. أجيب بالي كل لحظة تجي ببالي واشوفك مالي يظنوني، اجيب طيفي طيفك راسقي وقداح، كل لحظة اشم منك واشتاق عطر وبخور لسنيني، تنشدني ذكرتيني ذكرتيني ذكرتيني، تسألني ذكرتيني اذكريني اذكريني، تنشدني ذكرتيني اذكريني اذكريني، يا حبيبي اذكريني اذكريني اذكريني. بنت الشراوية وتعالى ويانا ابو النسوان صيحي، مو انت مرمرتني، امشي اطلع امشي اطلع معانا العالم. اسمع ابو نورية اسمع، انت طالق بالثلاثة. لا والله بدك العالم، لا والله لو ايش اطلقك الا اطلعك ناشف. انا لك انا لك ابو الكاوليات، يروح للكاوليات يركض بيتكم. لك منك العالم الليلة من المحل عليك، ما تدري مو هناك كشفوا الطلاطل والسعلوات، حتى السعالي كشفوها تاني، بس انت اللي بقيت مشان طلحاني. العالم وراحاني هسه اليوم محكمة اسوقك. هاي شنو بعد؟ لا جذر عندك دوس اقنع عروقك. صار فيها مسدسات لك نوري العال. ام نورية لا تتفاهم. وينك لعب؟ وينك بس؟ الا المحل عليك، انا الك. وين قاعد تبعتك بس قدامنا؟ شو يوميا غايب يوميا غايب 5 و6 ايام. نفس القوانين. الله اكبر يا ابو نوريه. المتهم جيبوه ماكو خطيه، ويا السعالي يخون والله بليه. مالي ذنب بالصار، شنو القضية؟ سعلوا وعدها اسحار ضحكت علي. هسه دفنتها وجيت، بس انا ظليت والتوبة الاورديه. تتكفلوه هنا وعليه تشهدون؟ شاهدون. وانت الحارس شو تقول؟ ذب البيدك لا اطلع ذب نفسي من فوق. شنو راي القصخون؟ القصخون راي القصخون وخري هذا المزيون الاول، وخري وخري. موافقون موافقون. زين عيني الخاطركم قدرنا عفونا العام. هذا احلى كلام، احلى كلام. سويتيها صدق دنزلي عاد. مو عندي حكي وياك على مود البنية. فيها البنية. عيني ليش ما تدرين راح يجوز خطابه. يا بنية لا تحيرين، اختاري شاعر هم رقة هم احساس كله مشاعر. يحكي غزل بنختلف وياه يجيب العجل. هذا اختراع دنيا عايش في الامان يا مجوعين بس مكروه وصار سافر انا وياه بحر الروان. يا جماعة عندكم فرصة؟ تفضل يا عبد. الو مراغي راسي. الشعر هم ينصرف من هو اللي يصرفه؟ اي نعم. بهاي غلطتي. الشعر كنز كبير عند اللي يعرفه. مو على الجرح يخلف بسرعة اصرفه. منورة لا تحيرين، اختاري حارس للصبح تشبع نوم متزوجة فاقس. شلون هاي؟ دقيقة، هذا يا فاقس قال علي يا فاقس. نهيب صغير يوقع بيدي يظل يرافس ويشوف الأجل. يا ابو البطولات بين بعد شنو العمل؟ ولك العالم تخاف الليل، العالم تخاف الليل، وبس انا خوفه وبس انا خوفه وبس انا خوفه وبس ويا نور تصير كلماتي ترفه وصرت مضرب مثل ومن البقه جفل. قولوا لي عنده فلوس صرته كبيرة؟ انا اقول لك نايم على الحصيرة. والله هذا سؤال بربك، اكو واحد يجي للدنيا ما عنده صره. شلون هاي؟ صدق شلون؟ مو على الجرح جيبوا لي غيره. يعني ما في عوفني. عندك شيء؟ ربي ان شاء الله يطلع بشعرك حب الشباب. مو بس وكلمات لا مش تطير بيدا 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 يداويك بيدا يداويك احسن من غريب. لو جانيك بنص ليل فد مرة بغض جوال مو قد أجهزت لو لوميك من العين فد مرة نصير نسحب أنا نطير ونزيل الأرض يا بالعيال تحيرين خذيلش طبيب. هاي هذا من هو نص الليل عن عينك يغيب؟ مو عشرة تطلع هاي، لا والله تعذيب. عيوني مو انت الحبيب. ليش؟ ليش؟ والله يسموك شطل. بطل. لا يسموك قونيه بصل. يا معلم اي شيء بس خذها خذها اي شيء. لا صرتي مرتي ايش حتى يصير يا حليلة تحيرين تارين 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 شغل. بطل شهرة الناس ابقى سرعة الصلاة. احتمال يصير تمزق بالعضل. بلاش يا محتملة بلاش. تحبيني تريديني شريك العمر يا عيني يا عيني. تحبيني تريديني شريك العمر يا عيني يا عيني. شرد اقول كنت احبك كنت اريدك، شرد اقول يمدح اخلاص وشهامه وعيب كل الناس عيبك، يسعى لاجل الخير دوم والله ريدك، عاش حبك وسط قلب شر قصير والله ريدك والله احبك والله اريدك. بارك بارك خير بخير ومستاهلها نوري. شافوا محلتنا ضوء، شافوا محلتهم ليل، موقت مضايفهم طفح واحنا بمضايفنا الهيل، صاروا حجر بدروبنا والحجر ما يصد السيل.